الراديو تسناف. يسمح سي ثنا البروفيسور كمال جنوحات سنيني، صباح الخير أزول فلاك، مرحبا بك في القناة الثانية. صباح الخير أزول فلاون. مس هي بروفيسور كمال جنوحات كتشاق ذا السلواي نتجمع ثلاث زايريث immunologie او داغن ذا السلواي نص قامو médical دي سبيطار نرويبه. هذه تزوارة نهضر كيف تمثلت كاين الكوفيد ثان الحمد لله يمزداق حسن داكن ثان صرفاح شوية سنة كينيا إيمي طاس يعني مدن حلان سنة كينيا ولا شكرا يديبان كذا جديد داغن قال لك تاكي مرة أم كيف اللي حالة دي تموتنا كواين عنان الكوفيد كيفاش راهي la situation في البلاد فيما يخص هذا المرض هذا تاع الكوفيد اللي الحمد لله راهو بان باللي خليناه مورانا واقع. الحمد لله déjà راك تقدر تقول راك جاوبت على السؤال. رانا في وضعية اللي الحمد لله ما كناش نستناو نلحقوا ليها. حاجة مهمة جدا باللي درك اكثر قريب بشهر ونص رانا الحالة اقل من 20 حاله في النهار. donc نقولوا باللي ممكن جدا ممكن باللي الوباء راه مورانا ونتمناو ان شاء الله يكون مورانا. كاين ناس راهي تخوف تقول لك رانا نشوفوا في اوروبا، رانا نشوفوا في الصين، ممكن عاودت ولات للصين. لا ما عاودتش ولات للصين. الصين من البلدان اللي حبت دير الصفر كورونا فيروس، وحنا تكلمنا عندنا عده اشهر بلي هاد السياسة وهاد ال politique تاع zéro virus ما راح تدير والو، ولهذا السبب اللي راهي تغلق في les villes. ولكن الوضعية في الجزائرية راهي نقدر نقول لك جيدة والحمد لله. و c'est dû à quoi يعني حنايا رانا وصلنا لهاد النتيجة هذه، خاطرش التجربة اللي عندنا حنا في الجزائر هو درنا ال confinement partiel، في بعض الدول يعني داروا confinement يعني complet. هذا شوية غير جان يعني دي ثمورتنا وكلين الوضع المرغوبه كينيا مثلا الحمد لله الكوفيد قريب هذيك فوق قريب غادي يروح مرة. والله سؤال وجيز très très important هاد la question تاعك هادي يعني très importante. علاش en Algérie on n'a pas la même évolution كيما واش رانا نشوفوا في الخارج؟ الحاجة الاولى sur le plan discipline، كي نقولوا discipline ماشي معناها تربيه، كي نقولوا discipline معناها وراهي السياسة المعتمدة. على بالك باللي مع الوقت تعلمنا حوايج، كاين حوايج اللي قلناها العام اللي فات وهذا العام نقولوا بالك العكس واش قلناه العام اللي فات. كنا ولا تتفكروا في الدلتا كنا نقولوا لازم ت confiner، mais اليوم بانت باللي كي ت confiner.